في البداية وقبل أي حاجة، كل سنة وانتم طيبين وبصحة وعافية، ورمضان مبارك عليكم وعلى كل اللي بتحبوهم. مع بداية شهر مارس وبالتزامن مع مجي شهر رمضان الكريم، نكون وصلنا للربع الأول من 2025 اللي مليانة ألعاب منتظرة وعناوين مهمة. وفي الشهر الكريم الأولوية هتكون للصيام والعبادة، بعد كده نقدر نلعب في وقت فراغنا عشان نستغل الشهر الكريم بأفضل شكل ممكن. وبدون ما أطول عليكم، وكالعادة وزي كل شهر هنستعرض مع بعض أهم ألعاب شهر مارس 2025 مع نبذة عن كل لعبة وتاريخ الإصدار والسعر. بس قبل ما نبدأ ما تنسوش ندعي لكل إخواتنا في جميع أنحاء الوطن العربي إن ربنا يثبتهم وينصرهم. واستمروا في المقاطعة وفكروا غيركم. أعزائي الجيمرز في كل مكان، أهلا بيكم. أنا إسلام وده مش جيمنج. بداية قائمتنا مع لعبة استوديو هيز لايت والمخرج المبدع جوزيف فارس اللي عملوا لنا ألعاب زي أوي أوت وإت تيكس تو. والكلام هنا عن لعبتهم الجديدة سبليت فيكشن، واللي هتقدم أسلوب لعب تعاوني بين لاعبين في عالمين مختلفين، الأول خيالي والتاني مستقبلي، في تجربة مغامرات بتعتمد في الأساس على تجاوز العقبات والتحديات وحل الألغاز. وحسب كلام المخرج جوزيف فارس فهيكون في أفكار جديدة أول مرة نشوفها في لعبة، ده بالإضافة لمحتوى من المهمات الجانبية المتنوعة. وأكتر شيء عجبني هنا إنه لاعب واحد بس اللي بيشتري اللعبة والتاني بيلعب معاه مجانا عن طريق دعوة، وأعتقد إنها فعلا تجربة فريدة تستحق إن انتوا تقضوا فيها وقت مع أصحابكم. سبليت فيكشن تاريخ إصدارها هو 6 مارس 2025، وجانا على أجهزة الجيل الحالي والبي سي بسعر $50 ومناسبة لأعمار 12 وأكتر. Really? What? Seriously? No! Broker, slow down. Get back in the fight. Use this. Make your own rules. Time for new rules. Let's go, baby. أما تاني لعبة معانا هتكون مجانية، فراج بانك، لعبة هيرو شوتر تنافسية من منظور الشخص الأول، وهتقدم طور لعب 5 ضد 5 مع مجموعة من الشخصيات لكل واحد فيهم قدرات مختلفة، ده بالإضافة لمجموعة من الكروت هي أساس فكرة اللعبة، واللي عن طريقها بتقدر تغير طريقة اللعب، قدراتك الخاصة، كمان أعدائك. مش بس كده، ده أنت تقدر تتلاعب بالخريطة والمناخ كمان. اللعبة فيها أكتر من 100 كارت مختلف، وكل جولة بيتم تغييرهم، والحقيقة الفكرة دي عجباني جدا ومتحمس إني أجربها. فلو عجبتك انت كمان سجل عندك تاريخ 6 مارس كميعاد للإصدار، وجاينا على أجهزة الجيل الحالي والبي سي وبشكل مجاني. وزي كل سنة جزء جديد من WWE 2K، واللي مش محتاجة مني شرح كتير بالنسبة لمحبين ألعاب المصارعة الحرة. الجزء ده هيقدم الأطوار التقليدية المعتادة مع إضافة طور جديد اسمه آيلاند، واللي هيضم مجموعة من المهمات والتحديات، جاينا مع تحسينات على الرسوم وأسلوب اللعب. WWE 2K25 جاينا في 14 مارس على أجهزة الجيلين والبي سي بسعر $70 ومناسبة لأعمار 13 فما فوق. Acknowledge me! War. Their soldiers killed everyone. واحدة من أهم ألعاب 2025 وأهم لعبة بالنسبة ليوبي سوفت، والكلام طبعا على Assassin's Creed Shadows، الجزء اللي عانى من انتقادات وصلت لحد التزييف في التاريخ الياباني وتهديد بالمنع في اليابان، ده بالإضافة لمجموعة من التأجيلات اللي مش فاكر عددها من كترها الحقيقة، وكمان التغيير والتعديل والحذف من المحتوى الأصلي للعبة. الجزء ده هياخدنا لليابان القديمة وبالتحديد في القرن ال16 خلال فترة النزاعات والتمدن الغربي، مع تواجد لشخصيات تاريخية حقيقية من الساموراي والشينوبي، أو زي ما بنقول عليهم النينجا.
هتقدر تلعب بشخصيتين، الأولى نوي وهي شينوبي وبتعتمد على التسلل والتخفي، أما التاني فهو ياسوكي وهو ساموراي أسمر بيعتمد على القتال والمواجهات المباشرة. الجزء ده تم تطويره بالكامل بمحرك أنفل، والمفروض إنه يقدم قفزة بصرية على مستوى الرسوم كأول جزء من السلسلة مخصص للجيل الحالي فقط، بالإضافة لتقنيات جديدة زي ديناميكية العالم وتغيير المناخ اللي هيأثر على طريقة لعبك وإنجازك للمهمات، وكمان تأثير القتال على البيئة المحيطة. وبالمناسبة اللعبة ليها شرح كامل عندنا هنا في القناة، أتمنى إنكم تروحوا تشوفوه قبل ما تاخدوا قرار شراء اللعبة أو لأ. Assassin's Creed Shadows جايلنا في 20 مارس على أجهزة الجيل الحالي والبي سي بسعر $70، ومناسبة لأعمار 18 وأكتر. Fight for what is right. For the freedom to seek justice. Together, we will be unstoppable. ومحبين ألعاب الشوتر التعاونية ومواجهة أمواج من الوحوش هيكون ليهم نصيب معانا مع الجزء الثالث من كيلينج فلور، لعبة الشوتر من منظور الشخص الأول واللي المفروض ترفع من الأكشن والحماس مع لمسة من الرعب والدموية، وطبعا تحسينات على الرسوم وأسلوب اللعب. فإذا كان النوع ده من الألعاب يناسبك سجل عندك تاريخ 25 مارس كميعاد للإصدار على أجهزة الجيل الحالي والبي سي بسعر $40، ومناسبة لأعمار 18 وأكتر. لو انت من محبين العاب السولز وبتدور على تجربه جديده تقدم لك تحدي مرضي ويناسبك، ففي مارس 2025 ممكن تلاقي اللي بتدور عليه، لعبه ذا فيرست بريزيركر كازان، واللي هتبدو ليك لعبه بتحاول تقلد العاب السولز وما فيهاش روح، لكن خليني اقول لك انها هتقدم تحسينات واضافات جديده مع اسلوب لعب سلس وسريع، بالاضافه لخيارات تخصيص الصعوبه عشان تناسب كل اللاعبين حتى اللي مش بيحبوا العاب السولز. وبالمناسبه اللعبه لها ديمو خاص تقدروا تجربوه عشان تعرفوا اذا كانت اللعبه تناسبكم ولا لا. ذا فيرست بريزيركر كازان جايلنا في 27 مارس على أجهزة الجيل الحالي والبي سي بسعر $60، ومناسبة لأعمار 16 فما فوق. واخر لعبه في قائمتنا لشهر مارس 2025 هي تجربه عالم مفتوح شبيهه بالعاب فول اوت من حيث الغموض والخيال العلمي، اتوم فول، ودي لعبه RPG اكشن ومغامرات من منظور الشخص الاول، بتدور احداثها في منطقه معزوله في بريطانيا، وهتضطر انك تستكشف المناطق المختلفه وتقاتل وحوش ومتحولين في محاوله للنجاه بحياتك. اتوم فول جايلنا في 27 مارس لاجهزه الجيلين والبي سي بسعر $60، ومناسبه لاعمار 18 واكتر. دي كانت قائمتي لأهم ألعاب شهر مارس 2025. يا ترى إيه أكتر لعبة أنتم متحمسين تجربوها؟ وإيه هي الألعاب التانية المهمة اللي ما ذكرناهاش في القائمة دي؟ أحب أشوف آراءكم تحت في الكومنت، وكالعادة ما تنسيش وما تنساش لو عجبك الفيديو اعمل لايك ما تبخلش، واشترك في القناة ما تخافش، وفعل جرس التنبيهات لو حابب تشوفني تاني. أشوفكم الحلقة الجاية، وكل حلقة دايما يا رب مبسوطين، وكل سنة وأنتم طيبين. مع السلامة.